يكتب أمامكم الآن حفظ الإسلام من الصف الثالث العربي، وبعده أمان الزمان من الصف الخامس العربي، وبعده كمال الدين من الصف الثالث العربي، وبعده صالحين من الصف الرابع العربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فقد قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة، فيرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وعثرة المال. أيها المستمعون الكرام، ما نتحدث عنه في هذه الخطبة الوجيزة الوحدة بين المسلمين. إن أهم خصائص هذه الأمة أنها أمة واحدة. قال الله عز وجل: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. ولذلك فإننا نقول الوحدة بين المسلمين واجبة بنصوص القرآن والسنة، فإن الله تعالى يأمر بالألفة وينهى عن الفرقة، فإن الفرقة هلكة والجماعة نجاة. ومن ثم قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: حبل الله عز وجل هو الجماعة. وكذلك يأمر الله سبحانه وتعالى أن نكون عباد الله إخوانا، ولا يمكن للمسلمين أن يكون إخوة إلا إذا كانوا متحدين، فإن الأخوة ضد الفرقة والاختلاف، ولولا أن الاتحاد ذو منافع عديدة وفوائد كثيرة لم يوجبه الله تعالى. أيها الإخوان والخلان، إن من أهم عوامل قوة أمة من الأمم الاتحاد والجماعة. بالاتحاد تنال الأمم مجدها وتصل إلى منتهاها وتعيش حياة آمنة مطمئنة. بالاتحاد تكون الأمة مرهوبة الجانب ومهيبة الحماية وعزيزة السلطان ومهدية الطريق وناشرة الدين. واليوم لقد نقلت أقاليم المسلمين من القوة إلى الذل، ومن الغنى إلى الفقر، ومن القوة إلى العداوة، وولدت بينهم أمور مركانية قابلة للانفجار في أي لحظة. ولذا نرى أن نفسنا حيرى في ديننا ودنيانا، ولله در القائل: حرموا هداية دينهم وعقولهم، حرموا هداية دينهم وعقولهم، هذا وربك غاية الخسران. تركوا هداية ربهم فإذا هم غرقى من الآراء في طوفان. تفرقوا شيئا بها نهجهم من أجل أصوات إلى شهادة. يذكر أن شيخ الهند محمود الحسن الدولي عندما قدم إلى الهند بعد إطلاق سراحه من السجن في جزيرة مالطا، حيث كانت الإنجليزية ولده، تم عقد حملة التوحيد به ديوبندا، وقال فيها: لقد تعلمنا درسين. الأول أن المسلمين تركهم القرآن الكريم وعدم العمل به، دفعهم إلى هذه الكارثة من الذل والعار. والثاني أن الخلافات والمشاحنات بين المسلمين سبب رئيسي في هذه الهزيمة والذل. أيها السادة، أعداء الدين من اليهود والمشركين والنصارى الشيوعيين ودبدعوا شتى الشرائع للتفريق بين المسلمين. من أهمها الرفضة، والله لا تريد الرفضة إلا هدم الدين، وتبدو نيتهم من حين لآخر وتليها مصادر
وهي تحت سيطرة اليهود من الألف إلى الياء. المصادر وبكالات الأنباء يسعون في الأرض فسادا ويهيئون العدوان ضد الإسلام والمسلمين. والله لم ينتهوا ولن ينتهوا في أهدافهم الخبيثة ما دام المسلمون معتصمون في حبل الله ومتحدين كالبنيان المرصوص. مما يؤسف له جدا أن بعض المسلمين لا يستطيعون أن يدركوا النفاق فيؤيدون المنافقين من الروافض ويؤمنون بمصادر